بص، انا زي ما قلت لك قبل كده، العرب عمرهم ما يحبوك، والله عمرهم ما يحبوك. افهمها زي ما تفهمها بقى، وخلي بالك مش هتعرف الكلام ده. احنا مش عايزين الموضوع يبقى عدم وعي من الشعب المصري والناس تتريق علينا وتقول ان انتوا مش اذكياء وما بتفهموها شويه طايره، لان احنا صفه شعبنا كده. تمام. فبلاش حد يضحك عليك ويستغلك ويستغل عاطفتك. عاطفتك دي صدقني هتندم بسببها. فبلاش، بلاش تمشي ورا كلامهم. تمام. اولا القافله اللي جايه مصر ديت، او اللي هي واقفه راحت تقف على الحدود المصريه، انت ايه اللي رايح موقفك من غير تصاريح ومن غير اي حاجه؟ 3000 واحد يعني، معلش انتوا توحدتوا كلكم ب 3000 بني ادم بس؟ الخمس دول عربيه توحدوا ب 3000 بني ادم؟ هو انهو عقل ده؟ انهو عقل ده؟ طب اللي يمشيك كنت تركب طيران، لما انت بتقول ان في طيران نازل بن غوريون، مطار بن غوريون هيدخل ناس هناك، ما كنت تروح طيران يا عم، بدل التعب اللي انت فيه ده. تمام. وشغل العبط ده. ادي حاجه. الحاجه اللي اهم من كده، انت معلش النهارده انت مش مضطر انت تتدخل الناس دي. تمام. انا مش مضطر، انا مش مضطر ادخل الناس دي وادخل بقى في كر وفر وجيره وراح وبتاع انا مش مضطر يا باشا. مش موضوع بقى سلاح وضرب وخبط وانا اقوم من مكاني واجري ورا واحد ليه؟ طب ما انا مرتاح وفي غنى عن الكلام ده. تمام. ادي حاجه. طبعا التوقيت بتاع الحياة اللي بتحصل كلها مع بعضها ديت، لو انت مصري اصيل فعلا وبتفهم هتعرف ان دي كلها حرب عليك. خلي بالك اللي بيكلمك ده اقسم بالله انا مسجل شتايم للسيسي نفسه وشتمه. بس يا حبيبي دي حاجة، عشان موضوع الداخلي عندي واللاجئين والكلام من ده حاجة أنا بنتقده فيها، واللي احنا فيه ده حاجة تانية خالص ملهاش علاقة بالسياسات الداخلية ومعارضة الحكومة. عارض براحتك يا باشا، حقك وبلدك. لكن اللي أنا بكلمك فيه ده ما ينفعش إن احنا يعني نختلف مع بعض نهائي فيه. وما ينفعش إن احنا نبدي غريب عن أهلنا في بلدنا هنا، ولا عن جيشنا ولا عن حكومتنا. دي كلمة بقولها لك لله عشان ما تندمش عليه. لله عشان ما تندمش عليه. شكرا. ألف مليون سلام.